السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نكملو الكور ديالنا فيما يخص الناس ديال أناليز 1 فيما يخص الشابيتر نتاع الفونكسيون انفيرس دو فونكسيون تريغونومتريك. الوغ هذه الحصة الثالثة. الوغ الحصة الأولى شفنا فيها أرك سينوس، الحصة الثانية شفنا فيها أرك كوسينوس، وهذه الحصة إن شاء الله غادي نشوفو الأرك طونجونت. وكما العادة قبل ما نتطرقو للأرك طونجونت خاصنا نديرو واحد الرابيل بالنسبة للطونجونت. أول حاجة كنعرفو على طونجونت أنها كتساوي لنا طونجونت دو إكس. أشنو كتساوي لنا؟ سينوس دو إكس مقسومة على كوس دو إكس. مزيان، نقدروا دابا نجبدو الدومين ديفينيسيون ديال طونجونت إكس، يعني فاش معرفة لنا طونجونت دو إكس. كنعرفو أن الكوس دو إكس نقدروا يعني أنها مجموعة التعريف ديال الكوس دو إكس سور إر، يعني معرفة في إر. ما عندناش مشكل، هاد إكس هذا نقدروا نعوضوه بأي نومبر كينتمي لنا لإر، ما كاينش مشكل. ولكن هاد اللي تحت هذا دونك كوس إلا عوضت إكس بي سور دو، يعني كوس بي سور دو غتعطينا زيرو، يعني سينوس بي سور دو يعني واحد على زيرو. دونك هادي ما معرفاش، يعني إلا كان صفر لتحت ما معرفش. سي تري بيان، يعني أن طونجونت دو إكس معرفاش في إر إلا لو بوان فاش كوس دو إكس خاصو فاش كوس دو إكس كيساوي لنا زيرو. باش نحددو هاد لو بوان هادو ونانيليوهم في إر خاصنا نرسمو الكوس دو إكس باش نبسط لكم الشرح. الوغ كوس دو إكس سي سامبلومون داير بحال هكا. الوغ هادشي راه غير رابيل اللي شفناه في السنوات الفايتين بالنسبه للكوس. الوغ هنا ماشي لانها بيريوديك راه كتعاود سي سامبلومون. الوغ هاد لو بوين فاش كتانولا هي بي سور دو، هنايا موان بي سور دو اكسيتيرا، هادي هي بي، وهنايا بي سور دو بلس بي يعني 3 بي سور دو. يعني هنا موان بي سور دو موان بي يعني غتعطيك موان 3 بي سور دو، وهنا موان بي معندناش المشكله في هادي هنا وهنا. يعني هاد لو بوين وكاينه لو بوين اخرى، وكاينه هنا لو بوين فاش كيطعنوا لانفيني ديال لي بوين. دونك خاصنا نحيدوهم في الدومين ديفينيسيون ديالنا. يعني اشنو؟ يعني مجموعه التعريف ديال هذا. شنو ناخذ انا هذا ونحاول اننا نديرو بحال بيريوديك، يعني نزيد لو بي سي سامبلومون. غناخذ انا هذا المجال، يعني الدومين ديفينيسيون ديال طونجونت اكس هو المجال موان بي سور دو بي سور دو. مزيان، غنقولك واش طونجونت اكس معرف هاد المجال؟ تقول لي وي. علاش؟ لان ما دخلالوش موان بي سور دو و بي، ولكن حنا خدينا هاد المجال وحنا خدامين في ار صافي. يعني خاصنا نحيدو حتى هادي. الا بغينا نحيدو 3 بي سور دو اش غنديرو؟ زائد بي، يعني زائد بي. مزيان. وإلا بغينا نحيدو عاوتاني خاصنا نزيدو بي اخرى، يعني زائد جوج بي، زائد 3 بي، زائد 4 بي. يعني كاين واحد الكونتور، هاد الكونتور هو هكا، ويقدر يكون حتى هي ناقص واحد، ناقص بي، ناقص جوج بي اكسيتيرا. يعني هاد كا ابارتياناج الزيت، خاصو ينتمي لنا الزيت صافي. داكشي علاش قلنا خاصو ينتمي لنا الزيت. ها هو المجموعة التعريف. دونك هادي هي المجموعة التعريف ديال طونجونت اكس. الوغ نكملو الكور ديالنا. الوغ دابا جبدنا دومين ديفينيسيون، يعني دومين دو ديبار، يعني انسومبل دو ديبار ديال طونجونت اكس. دونك طونجونت معرفة مناش، هذا نسميوها اي صافي، معرفة من اي طون فيغ اش طون فيغ ار، يعني اكس وهنايا الصورة ديالو كتنتمي لنا الار. سي بيان. الوغ دابا نشوفو غرافيكمون كيفاش غنرسموها طونجونت دو اكس. سي سامبلومون ها هي طونجونت دو اكس، نبسطوها هنايا، نفترضو ان هادي بي سور دو وهادي موان بي سور دو. مزيان، هادي هي بي وهادي هي 3 بي سور دو. مزيان، وهنا لا ميم شوز، هادي هي بي موان بي وهادي هي موان 3 بي سور دو. مزيان. المهم هو انه الطونجونت معرفالناش فهاد لي بارتي هادو معرفاش صافي اكسيتيرا اكسيتيرا حتى لانفيني. لا ميم شوز هنا حتى لانفيني. سي تري بيان. الوغ غنعوضو طونجونت دو زيرو اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا سينوس دو زيرو على كوس دو زيرو. اشنو غادي يعطينا؟ يعطينا زيرو على واحد كيساوي لنا زيرو، يعني طونجونت دو زيرو كتساوي لنا زيرو، يعني ها هي زيرو. الوغ لا ليميت ديال طونجونت اكس حيث اكس طون فيغ بي سور دو، يعني بي سور دو ماشي هكا، يعني بي سور دو موان، يعني
يعني اغوش، يعني شنو يساوي لنا؟ هادي يساوي لنا هنايا يساوي لنا بلس لانفيني. صافي مزيان. علاش بلس لانفيني؟ الا حسبنا لا ليميت ديال السينوس غتعطينا بالنسبه للسينوس غتعطينا واحد، وبالنسبه للكوس غتعطينا زيرو بلس واحد على زيرو بلس غتعطيك بلس لانفيني. دونك هادي علاش غادي لنا بلس لانفيني، ها هي غادي بلس لانفيني. سي تري بيان. لا ميم شوز هنايا حيت نحسبوا لا ليميت ديال طونجونت اكس حيت اكس طونفيغاش بلو موان بي سور 2 موان بي سور 2 في بلس غتعطيك موان لانفيني. مزيان يعني غتكون ماشي هكا موان لانفيني. سي تري بيان. دونك نحيدو هادو. وهادشي قلنا انها بيريوديك كتبقى تعاود نفس الشكل بقى يتعاود لنا هنايا. سي سامبلومون ها هي غتكون بحال هكا وماشي موان لانفيني. لا ميم شوز هنايا غتكون بحال هكا وماشي موان لانفيني اكسيتيرو كتعاود. مزيان. وهي اصلا ما معرفاش فاش فهاد لو بوين هادو. مزيان. الوغ هادي فيما يخص طونجونت اكس بالنسبه للرقم. دابا نشوفو بعض لي بروبريتي. واش طونجونت دو اكس بيريوديك؟ وي بيريوديك، راه قلنا بيريوديك، ولكن لا بيريود ديالها كما كنلاحظوا هي بي. بي يعني بي ماشي دو بي كل بي كتعاود. دونك اجي نبينوها. عندك ان طونجونت تبع معايا، عندك ان طونجونت اكس بلس بي لان قلنا بيريوديك بي يعني كتعاود في كل بي. يعني شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا سينوس اكس بلس بي متفق معايا على الكوس اكس بلس بي. مزيان. شنو كتساوي لنا؟ الوغ سينوس اكس بلس بي تعطينا موان سينوس. الوغ اش تعطينا؟ تعطينا موان سينوس اكس، بينما كوس دو اكس بلس بي حتى هي تعطيك موان كوسينوس، موان كوس دو اكس. مزيان. الوغ الموان يمشي مع الموان تبقى لنا طونجونت دو اكس. هذا كيعني ان لا فونكسيون طونجونت دو اكس مالها بيريوديك بواحد البيريود تي. اشنو يساوي لنا؟ هو بي، يعني بيريوديك ب بي. مزيان. الوغ هذه خاصيه نزيدو الخواص الاخرين بالنسبه للطونجونت. بالنسبه للطونجونت فانها فونكسيون امبير، يعني ان لا فونكسيون كتبوها هنايا لا فونكسيون طونجونت اي امبير. نقدروا نبينوها شي سامبلومون شي حاجه بسيطه بزاف. علاش امبير؟ لان طونجونت موان اكس شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا سينوس موان اكس على كوس دو موان اكس. سينوس موان اكس كنعرفوا انه امبير يعني تخرج الموان، يعني موان سينوس دو اكس. و كوس دو اكس كنعرفوا انها بير ماشي امبير، يعني انها تعطينا كوس دو اكس. دونك هادي شنو كتساوي لنا؟ موان طونجونت دو اكس. يعني اش؟ يعني ان طونجونت هي ان فونكسيون امبير. سي تري بيان. نكملو. كاين بعض الخواص اللي خاص تكون ضابطهم قبل بعدا نشوفوا الاشتقاق. الاشتقاق ديال طونجونت دو اكس بريم اشنو كتساوي لنا؟ هي الاشتقاق نتاع سينوس دو اكس على كوس دو اكس. متفق معايا؟ الوغ هادي راه اف على جي، يعني خاصنا نطبقوا الخاصيه ديال اف على جي. يعني الاشتقاق ديال الكوس ديال السينوس، شكون هو الاشتقاق ديال السينوس؟ هو غنكتبو هنايا اشتقاق السينوس دو اكس فوا اش فوا الكوس دو اكس موان الاشتقاق ديال الكوس دو اكس فوا السينوس دو اكس مقسوم على اش الكوس دو اكس او كاري. سي تري بيان. اشنو كتساوي لنا هادي؟ الاشتقاق ديال السينوس وهو الكوس في كوس يعني كوس اس اثنان، كوس اكس اس اثنان. مزيان. ناقص نقدروا نديروه بحال هكا ونقدروا نكتبوه هنا، ما كاينش المشكل نكتبوه بحال هكا بحال موان الاشتقاق ديال الكوس هو موان سينوس، الموان مع الموان يعني بلس سينوس اكس او كاري على اش؟ على كوس دو اكس اس اثنان. مزيان. هنا كاين دو ميثود، اما غادي ندير هادي زائد هادي غتعطينا، كنعرفوا ان البروبريتي ديال سينوس اكس زائد كوسينوس اكس كتساوي واحد مقسومه على كوس دو اكس اس اثنان. يعني ان الاشتقاق ديال الطونجونت شنو غادي يعطينا؟ واحد على كوس دو اكس اس اثنان. او اننا
غادي نحاولوا نفرقوها، يعني غادي نفرقوها مع هادي غنختزلوا بها، غتبقى لنا واحد زائد سينوس اكس او كاري مقسوم على كوس اكس او كاري. صافي، هاد او كاري مع هاد او كاري نقدروا نهزوه ونعملوه بكامل، يعني سينوس اكس او كاري سينوس على الكوسينوس كتساوي طونجونت. سي تري بيان، يعني طونجونت دو اكس. مزيان. صافي، يعني انها كتساوي لنا ها هي طونجونت دو اكس او كاري. سي تري بيان، يعني واحد زائد طونجونت دو اكس او كاري، وهادي اللي نحتاجوها. كتبوها هنايا، الاشتقاق ديال طونجونت دو اكس اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا واحد زائد طونجونت دو اكس او كاري. سي تري بيان. الوغ نمحيو كيبان لكم هاد لتحت. وي نكملو. كاين بعض الخصائص، الوغ نحيدو هادشي. كاين بعض الخصائص دونك بلا ما نديمونطريو عليهم باش ما نطولش الكور، يعني نحطهم اون ديريكتومون. دونك ضروري انك تكون مضبطهم. الوغ ديال طونجونت ما بين، يعني ان طونجونت نكتبوها هنايا، طونجونت دو اكس بلس ايكغيك، فإنها كتساوي لنا طونجونت دو اكس بلس طونجونت دو ايكغيك مقسومة على ان موان طونجونت دو اكس فوا طونجونت دو ايكغيك. سي تري بيان. بالنسبة إلا كان عندنا الموان هنايا كيتبدلو الإشارات هادو بجوج، يعني كتولي طونجونت دو اكس موان ايكغيك، فإنها كتساوي لنا طونجونت دو اكس، هنا كاين بلوس غترجع هنا موان طونجونت دو ايكغيك، وهنا عندك الموان غترجع بلوس واحد بلوس طونجونت دو اكس طونجونت دو ايكغيك. مزيان. كاينه بروبريتي اخرى وهي ضروريه، وهي حيت كيكون عندنا طونجونت دو اكس. دو اكس يعني كنخدمو فيها بزاف. طونجونت دو اكس اش كتساوي لنا جوج طونجونت اكس مقسومه على واحد ناقص طونجونت اكس اس اثنان. صافي، خاصك تعرف طونجونت جوج اكس سينوس جوج اكس شحال كتساوي لنا؟ سينوس جوج اكس غادي نديرو واحد الرابيل. سينوس جوج اكس اش خاصها تساوي؟ كتساوي لنا جوج سينوس دو اكس في كوس دو اكس. الا نسيتي على هادي تقدر تجبدها بالعلاقه ديال الاكسبونونسيال اكسيتيرا. الوغ بالنسبه لكوس، كوس جوج اكس نقدروا نقولوا انها كتساوي لنا جوج كوس اكس اس اثنان ناقص واحد، وكتساوي لنا بالنسبه لسينوس اس اثنان يعني واحد ناقص جوج سينوس اكس اس اثنان. دونك هادو بعض لي بروبريتي اللي خاصهم يكونوا مضبوطين. صافي، مزيان. الوغ دابا اجي نرجعو دابا لا فونكسيون ارك طونجونت. باش اننا نهضروا على لا فونكسيون ارك طونجونت خاصنا بعدا الفونكسيون الاصليه كنهضروا عليها طونجونت دو اكس. باش اننا نقولوها ادمي ان فونكسيون ريسيبروك خاصو يكون لا فونكسيون ديالنا بيجيكتيف. فوقاش كتكون بيجيكتيف؟ الا كانت ستريكتومون مونوتون، يعني اما ستريكتومون كرواسونت او ستريكتومون ديكرواسونت، اون بلوس خاصها تكون كونتيني. ولكن حنا كنعرفوا ان الطونجونت مالها ماشي كونتيني سور ار، لانها ما عرفاش فاش موان بي سور دو بي سور دو 3 بي سور دو اكسيتيرا. صافي، يعني ماشي كونتيني سور ار. يعني خاصنا نهزو حنايا واحد البارتي اللي كيتحقق فيها هادشي اللي قلنا. غنهزو حنايا هاد البارتي هادي، دونك غنحيدو هادو غنهزو غير هاد البارتي. مزيان. كما كنلاحظوا انها كرواسونت، ستريكتومون كرواسونت او كونتيني، ولكن في المجال اوفير موان بي سور دو بي. دونك تحقق. دونك دابا نقدروا نقولوا لا لا فونكسيون اي ادمي ان فونكسيون ريسيبروك، يعني بلاصه هاد اي هادي غادي نروبلاسيوها بالمجال اوفير موان بي سور دو او بي سور دو. صافي، مزيان. الوغ هذا نقدروا ان نقولوا دونك هذا كرواسونت ستريكتومون كرواسونت اي كونتيني، دونك فانها بيجيكتيف. دونك يعني انه كيقبل لينا واحد لا فونكسيون ريسيبروك اف موان زا. شكون هي؟ هي ارك طونجونت. باش معرفه، الا كانت الاصليه معرفه من اف طونفيغ او فانه العكس، يعني اف او طونفيغ اف هذه فان العكس ديال اف طونفيغ او. يعني هنا يعني تولي العكس ار tend vers h moins pi sur 2 ou pi sur 2. C'est très bien. Donc, هذه x وهذه الإيماج ديال x وهي arc tangente de x. وهادشي اللي قلنا في هاد البروبريتي هادي. كما كنشوفوا أن لا فونكسيون arc tangente معرفة في المجال المفتوح moins pi sur 2 و pi sur 2 ها هو tend vers r. دونك هنا
هنا قلبناهم. هنا هذه لا فونكسيون اف، هذه لا فونكسيون اف الاصليه، كنهضروا على اف الاصليه، ها هي اف موان زد صافي، يعني ارك طونجون صافي، ها هي صحيحه، يعني من ار طون فيغ بي سور دو. وي سي تري بيان. قلنا انها كونتيني ستريكتومون كرواسونت، هي كونتيني ستريكتومون كرواسونت سور هذا المجال هذا. وي و اف موان زد هو من ار طون فيغ موان بي سور دو بي سور دو. سي تري بيان. اون ا ابلي هاد لا فونكسيون هذه هي ارك طونجونت. سي تري بيان. دونك كنعرفوا ان ارك طونجونت الا كانت عندنا طونجونت ستريكتومون كرواسونت، فان لو ارك طونجونت يعني الريسيبروك ديالها خاصو يكون حتى هو ستريكتومون كرواسونت صافي. الا كانت طونجونت اكس كرواسونت فان ارك طونجونت دو اكس حتى هو ستريكتومون كرواسونت سور ار صافي. وكنوطيو له ارك طونجونت. سي تري بيان. وعندنا هادو سي سامبلومون ديال لا فونكسيون ريسيبروك اللي عندنا صافي. هادشي راه شفناه في الحصص الفايتين وشرحناه مزيان بالنسبه للدرس الاول ديال ارك سينوس، راه ديمونطرينا هادشي كامل مزيان. نكملو دابا. شنو درنا؟ قلنا ان جبدنا الدومين ديفينيسيون ديال ارك طونجونت وهو ار، يعني معرفه في ار مزيان. ثاني حاجه لونسومبل دو اريفي وهو لانترفال موان بي سور دو و بي سور دو. سي بيان. الوغ نكملو الكور ديالنا. دابا نقدروا نستنتجو انه الا حسبنا الايماج ديال ار بالنسبه للطونجون دو اكس يعطينا هذا المجال. يعني اش؟ يعني الا حسبت لا ليميت ديال اكس طون فيغ شكون ار شكون هو من موان لانفيني لبلوس لانفيني، يعني اوفر. يعني الا حسبنا لا ليميت ديال ارك طونجونت دو اكس حيث اكس نكتبوها هنايا صافي، يعني ان الليميت ديال ارك طونجونت دو x حيث x tend vers le moins l'infini فإنه exactement غادي يساوي لنا moins p sur 2 moins p sur 2. وتاني حاجة أن الليميت ديال x tend vers le plus l'infini plus l'infini فإنها تعطي p sur. علاش؟ لأنها strictement croissante يعني ما جيش تقلبو صافي. يعني الليميت ديال ارك، وعلاش حسبنا الليميت وما حسبناش الايماج؟ لانها اوفير، يعني المجال ديالنا اوفير صافي. يعني ان ارك طونجونت دو اكس فانه كيساوي لنا بلوس بي سور دو. مزيان. دونك هادو لي بروبريتي لي استنتجناهم من هاد الدومين ديفينيسيون ديال ارك طونجونت. الوغ نكملو الكور ديالنا. الوغ دابا غادي نشوفو الرسم، نشوفو غرافيكمون، ولا قبل بعدا نشوفو لي بروبريتي. كنعرفو انه واحد دونك هادي راه ديمونطرينا عليهم. كنعرفو ان اف الصورة ديال اف موان زان دو اكس فانها كتساوي لنا اكس صافي، وان اف موان زان في اف دو اكس فانها كتساوي لنا اكس. لا ميم شوز هنايا، ركز معايا، فانه بوغ توت اكس appartient à r فإن طونجونت ها هي لا فونكسيون اف دونك ديال اف دو موان زان وهو ارك طونجونت دو اكس فإنها اكزاكتومون كتساوي لنا اكس صافي. مزيان. ولكن قلنا ان هنايا اكس بوغ توت اكس ابارتيان ا يعني كينتمي لها. علاش؟ لان اكس هنايا راه حسبنا الايماج ديالو بالنسبه لاش الارك طونجونت دومين ديفينيسيون ديالو هو ار، ما عندناش مشكل صافي. بينما العكس لا، بينما العكس خاصو يكون بوغ توت اكس خاصو ينتمي لاش المجال موان بي سور دو و بي سور دو صافي. سي تري بيان. حيث انه هنايا غادي يولي عندنا ارك طونجونت ديال اش؟ ديال طونجونت دو اكس فإنه كيساوي لنا اكس. علاش؟ لأن اكس كاينة الإيماج ديال هاد لا فونكسيون هادي ديال طونجونت دو اكس فاش معرفة فاش؟ في بي سور دو، يعني في هاد المجال هذا. يعني خاص هاد اكس خاصو ينتمي لنا لهاد المجال. راه شحال من واحد كيغلط صافي، اللي ما ضبطش الكود راه كيغلط بزاف. اشنو كيدير؟ دونك هذا راه من لي زيرور دونك اللي ما خاصكش ديريهم، غنكتبهم هنايا. اتونسيون، ها هي اتونسيون مزيان. شكون هو؟ كاين شحال من واحد كيديرها. بوغ توت اكس كيقولك بوغ توت اكس ابارتيان المجال موان بي سور دو
و بي سور دو ياك بعدا بلوس بي زد كيقولك بحال هكا بي زد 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 يعني انها كا ابارتيان ا زد يعني كتبت لها انا بي زد كتبو هنايا كا بي في كا حيت كا ابارتيان ا زد صافي صافي فان هاد المعادله هادي صحيحه لا صافي فوقاش كتكون صحيحه غير الا كانت اكس كتنتمي لهاد المجال ماشي هذا كامل بلوس بي سور كا لا خطا صافي هذا ليرو نعطيو واحد كونتر اكزومبل باش تفهموا واحد ليكزومبل بحال الا حسبنا دابا ارك ارك طونجونت ارك طونجونت ديال اكزومبل ارك طونجونت حنا قلنا ارك طونجونت هاد الخاصيه ارك طونجونت ديال طونجونت نختارو شي اكس نختارو اكزومبل بي شي حاجه بسيطه صافي كنعرفوا ان يلا الا قلتي الا كانت هذه صحيحه يعني ان ارك طونجونت ديال طونجونت دو بي خاصها تساوي لنا بي متفق معايا اجي نشوف شحال تساوي شحال كيساوي لنا طونجونت دو بي كيساوي لنا زيرو يعني تعطينا ارك طونجونت زيرو شحال هو ارك طونجونت زيرو غيساوي لنا زيرو وزيرو كيخالف لينا بي يعني هادي ما صحيحاش بالنسبه لهذا المجال هذا كامل راه شحال من واحد كيغلط فيها اللي ما ضربش الكل يغلط في هاد لو بوين هادي تبع معايا اكس خاصها تنتمي غير لهاد المجال لا ميم شوز بالنسبه لسينوس كوسينس شحال من واحد كيدير لي زيرو صافي الوغ نكملو نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي مزيان الوغ نكملو قلنا ان دونك حيت اكس كينتمي لهاد المجال وعندنا اكس كينتمي للار في الجوج مزيان دابا نجي نشوفو غرافيكمون كيفاش هاد ترسم غرافيكمون شي سامبلومون غنخدمو نرسمو الارك طونجونت ياك متفق معايا الوغ الدومين ديفينيسيون ديالو هو ار ما عندناش المشكل يعني انه معرف في هاد ار كامله يعني ان خاصك ترسمو في ار كامله مزيان الوغ بينما الصوره ديالو الصوره يعني ارك طونجونت دو اكس هي محصوره ما بين بي سور دو يعني محصوره ما بين بي سور دو هي بي سور دو يعني امبوسيبل تفوت لنا بي سور دو واش او موان بي سور دو او موان بي سور دو يعني لا فونكسيون ديالنا امبوسيبل تفوت هادو مزيان هادشي استنتجنا اشنو عندنا ان طونجونت ارك طونجونت زيرو كيساوي لنا زيرو ارك طونجونت زيرو فإنه كيساوي لنا زيرو الوغ إلا كان إكس طون فيغ موان لانفيني ماشي لموان لانفيني اشنو كيساوي لنا ارك علاش كيمشي لموان بي سور دو يعني إلا كان ممكن كيمشي لنا موان بي سور دو ها هو ماشي لموان فيني مقارب لهاد لاكس هذا ديال موان بي سور دو عاوتاني لا ليميت ديال ارك طونجونت بالنسبه لاكس كيمشي لبلوس لانفيني من هاد الجهه فإنه كيمشي لنا عندنا البي سور دو هاي دونك ما كيوصلش يدير مقارب مزيان وبقى ماشي هكا الار لانه معروف هو في ار الارك طونجونت دونك هذا هو الارك طونجونت اكس مزيان الوغ هادشي اللي كاين في هاد البارتي هادي نسينا الديريفابل اجي نشوفوا الاشتقاق نمحيو هادشي ونشوفوا لا ديريفي الوغ نمحيو هادشي الوغ نتمنى انكم فهمتوا ارك طونجونت مزيان الوغ نبداو ارك طونجونت نكتبوها هنايا ارك طونجونت اكس بغينا نحسبوا الاشتقاق ديالو هنا باش نحسبوا الاشتقاق ديال ارك طونجونت اكس اش نخدموا هاد البروبريتي هادي اف موان زي يعني لا فونكسيون ريسيبروك هي لا فونكسيون ريسيبروك اشنو كتساوي لنا واحد مقسوم على اش على الداله الاصليه شكون هي طونجونت صافي يعني الاشتقاق نتاع طونجونت مزيان ياك في الصوره ديال اش ديال ارك طونجونت اكس مزيان اجي دابا نحسبوا الاشتقاق ديال طونجونت الاشتقاق ديال طونجونت اكس شنو كيساوي لنا الاشتقاق ديال طونجونت اكس راه حسبناه ها هو قلنا خليوه صافي واحد زائد طونجونت اكس او كاري مزيان حنا هاد اكس هادي باش نروبلاسيها بارك طونجونت يعني تعطيك طونجونت بريم بلاصه اكس نروبلاسيها بارك طونجونت اكس فإنه اكزاكتومون كتساوي لنا واحد زائد طونجونت
بلاصة إكس واش غنروبلاسيها بأرك طونجونت إكس، وهادي كاملة أس اثنان. هاهي مزيان. يعني اش؟ يعني الاشتقاق هذا اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا واحد مقسوم على هاهي، هاد التعبير هو هذا، يعني واحد بلوس طونجونت نتاع أرك طونجونت دو إكس لكل أش أس اثنان. طونجونت ديال أرك طونجونت دو إكس اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا إكس، صافي. يعني واحد على واحد زائد إكس أس اثنان. مزيان صافي. والدومين ديفينيسيون ديالو هنايا راه ابارتيان ا، يعني إكس راه كينتمي لنا ل. علاش؟ لأنه هنايا راه بوزيتيف، صافي. لأن هنايا لتحت راه بوزيتيف يساوي صفر، لأن عندك أو كاري، هذا أو كاري مكاينش، دونك هذا بوزيتيف، صافي. يعني إكس كيما عوضناه مكاينش مشكل ميعطيناش لتحت صفر، صافي. يعني أن الاشتقاق ديالنا هو هذا، يعني الاشتقاق ديال أرك طونجونت إكس هو واحد على واحد بلوس إكس أس اثنان، و إكس معندناش المشكل فيه، يعني إكس كينتمي لنا لإر. مزيان. أجي دابا نشوفو إلا كانت إكس فونكسيون غادي نخدمو جيرون إف، ياك. إلا كانت إكس فونكسيون يعني أون نابوز، أجي نشوفو أون ألوغ أون نابوز جي دو إكس. أشنو نسميو جي دو إكس؟ هي أرك طونجونت إكس، بينما إف دو إكس هي لا فونكسيون أو دو إكس. مزيان. ألوغ يعني أن جيرون إف دو إكس أشنو غادي يساوي لنا؟ غادي يساوي لنا أرك طونجونت ديال بلاصة إكس غنردو نروبلاسيوها ب أو إكس. مزيان. الهدف ديالنا هو نحسبو الاشتقاق ديال هذا. الوغ اش كيساوي لنا؟ جيرون اف الاشتقاق ديالو اش كيساوي؟ كيساوي اف بريم دو اكس، يعني اف بريم ديال اكس. شكون هي اف دو اكس؟ ها هي، يعني او دو اكس بريم، يعني انها كتساوي لنا او دو اكس بريم فوا اش؟ فوا الاشتقاق ديال جي. شكون هو الاشتقاق ديال جي؟ ديال ارك طونجونت جي دو اكس. الاشتقاق ديالو شكون هو؟ ديال ارك طونجونت ها هي واحد على واحد زائد إكس أس اثنان. مزيان. أشنو عندك؟ الاشتقاق ديال جي فاش؟ في إف دو إكس، يعني في أو دو إكس، يعني جي بريم أو دو إكس، يعني نعوضو إكس فاش؟ ب أو دو إكس، يعني تعطيك واحد على واحد زائد أو دو إكس أو كاري. دونك هادي غنضربوها في هادي، دونك غتعطيك واحد على واحد زائد أو دو إكس أو كاري. سي تري بيان. دونك سي سامبلومون هذا هو الاشتقاق، و او دو اكس ابارتيان معندناش مشكل، الفونكسيون ديالنا كيما كانت مكاينش المشكل. يعني أن كنستنتجو أن الاشتقاق ديال أرك طونجونت ديال او دو اكس فإنه كيساوي لنا الاشتقاق ديال او دو اكس بريم مقسوم على واحد زائد او دو اكس أو كاري. سي تري بيان. الوغ هادشي اللي كاين في هاد البارتي هادي. بالنسبه للفونكسيون، بما ان فونكسيون فانها امبير، نسينا هادي. معرف واش نمونطريناها ولا لا. مونطرينا طونجونت، ولكن ارك طونجونت مازال وي نديمونطريوها دابا. وخاصيه اخرى ان ارك طونجونت فانه امبير، صافي. يعني غادي نديمونطريوها شي سامبلومون. ها هي ارك طونجونت ديال موان دو اكس. الوغ شنو كتساوي لنا؟ تبع معايا غنخدم انا هاد لي بروبريتي هادي هنايا. شكون هي اكس؟ ها هي، يعني نعوضوها بموان اكس كتعطينا موان طونجونت ايكغيك، يعني غتعطيك ارك طونجونت موان طونجونت ايكغيك. سي تري بيان. اشنو قلنا؟ طونجونت دو اكس راه امبير، يعني الا كان موان راه غادي تدخل الاكس تما، يعني كيساوي لنا ارك، يعني الموان غادي يدخل ارك طونجونت ديال طونجونت، هاد المو غادي يدخل يعني موان إيكغيك. مزيان. الوغ شنو كتساوي لنا ارك طونجونت واحد العنصر؟ كتساوي داك العنصر، يعني كتساوي لنا موان إيكغيك. سي كوا سا موان إيكغيك؟ هو إلا درنا المو هنا يعني موان طونجونت، يعني موان ارك طونجونت إكس. يعني اشنو عندنا؟ يعني لقينا أن ارك طونجونت موان إكس كتساوي لنا موان ارك
arc tangente x وهذاك يعني أنها امبير. سي تري بيان. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في التكميله نتاع الكور ديالنا بالنسبه للفونكسيون انفيرس دو فونكسيون تريغونوميتريك